لأن أي اتنين بالعالم بيحبوا بعضهم أسمائهم مكتوبة فوق بالسما. بدي شوفه لاسمي محفور بقلبك وبعقلك وبكل حياتك. قلت لك رح حبك مجنون، مشان الله لا تعذبيني، لا تعملي فيني هيك. أي عشق هاد يلي مخليه هيك يأسان؟ هي عم تعاندني. لعاد تحكي ولا كلمة تانية معي. العناد بهالعيلة شكله بالوراثة، بس إن شاء الله هالعناد يخليك على رأيك. سعادتي كلها متعلقة بزايان وبس كل العمر. أنت رح تكوني لإلي، وإذا ما كنتي لإلي وعد رح أحرق الدنيا بكل شي فيه.